هنعمل الخبز بالجبنة الشيدر، وصفة حلوة جدا بسيطة، مكوناتها تقريبا في البيت. السلام عليكم ورحمة الله، أنا نعومي، بتمنى يوصلكم الفيديو وانتوا في أحسن حال. لو أول مرة بتشوفوني بتمنى اشتركوا في قناتي، لو عجبكم الفيديو لايك وشير. شايفين قد ايه فلافي وجميل، مليان جبنة ان شاء الله، وصفة حلوة تعجب الولاد. يلا بينا نشوف الوصفة هتحتاج ايه. يلا بينا يلا بينا. عندي دقيق، اول حاجة يكون دقيق مخبوزات 2 كوباية، هاخد كوبايتين. هحط لكم المقادير في صندوق الوصف بالكوباية وبالجرام. معلقة كبيرة من السكر، نص معلقة من الملح، وبقلبهم تقليبة. دايما طبعا كل المكونات الجافة نديها تقليبة علشان الملح ما ياخدش جنب في العجينة. معلقة كبيرة من الخميرة على حسب طبعا حرارة الجو والوقت اللي احنا هنخبز فيه. بيضة، وبتكون بحرارة الغرفة، او ان انا اطلعها من التلاجة احطها في شوية مية سخنة لو ما طلعتهاش قبلها. بقلبها كده علشان يبقى سهل تختلط مع باقي المكونات. حليب دافي عندي 150 ملي، مش هنزل بيهم كلهم، يعني نزلت بمعظم الكمية وبعد كده هاخد الباقي لما اشوف الدقيق هيقبل معايا قد ايه. يا دوب بقلب لغاية ما يلم. لو احنا بقى معانا عجان وهيسهل الدنيا علينا بنحط بنفس الطريقة، وبرضو ما بننزلش بالحليب او السوائل مرة واحدة. زي ما هتشوفوا انا عندي زبدة كمان، لسه هضيف الزبدة الخطوة اللي جاية. بقلب لغاية ما الدقيق تقريبا معظمه يختفي، وبعد كده هنزل بالزبدة. بلم بس كده، وبعدين بعد كده نعجن علشان يعني ايدي ما تلزقش كده من البداية. الزبدة برضو مطلعاها بحرارة المطبخ قبلها يعني بشوية. هاخد حوالي 3 معالق. ممكن ليه انا ما حطيتش الزبدة على طول؟ الخطوة دي حلوة جدا، بتخلي العجينة تورق معايا وتبقى فلافي احسن ما بنحط كل المكونات مرة واحدة. هبتدي اعجن فيها كويس. العجينة هتقطع شوية ما تقلقوش مع الزبدة طبعا، لانه يعني هي ده طبيعي انه لما نحط الفات عليها الدهون هتبتدي العجينة تقطع وبعد كده هتلم. كل ما نعجن فيها كل ما هتلم معانا. اعجن كويس. وطبعا مهم جدا نستخدم دقيق مخبوزات، اي نوع مخبوزات علشان يورق معانا ويبقى فلافي لازم يكون دقيق مخبوزات، يكون البروتين فيه عالي. الخطوة دي حلوة قوي وبتدي نتيجة احلى بكتير. افضل اعجن فيها، او ان هو نلت بقى، بنقول هو ده اللت والعجن. نعجن شوية حلوين لغاية ما هتشد معانا. هتشوفوا قد ايه هتشد، هي لينة لكن بعد كده هتشد. كل ما بعجن فيها بتشد، بتشرب الزبدة والجلوتين بينشط اكتر، وده الغرض ان احنا نعجن اكتر. بندخل فيها هواء اكتر وبتدي نتيجة اجمل بكتير. لو لقيناها طرية في الاخر خالص ممكن ارش رشة خفيفة من الدقيق علشان ايه نلمها. زي ما انتم شايفين لمت كده وخلاص كده حلو جدا القوام. زي ما انتم شايفين وغطيتها، خدت تقريبا حوالي ساعة الا ربع عشان تخمر. على حسب طبعا حرارة الجو بنغطيها وبنسيبها في مكان دافي تخمر لغاية ما تتضاعف كده. رشيت رشة من الدقيق علشان نعرف بقى نفردها. رشة خفيفة على الوش كده من فوق، وهبتدي افردها مستطيل زي ما هتشوفوا السمك بتاعه. بنفرد وبيكون كله في نفس المستوى. طبعا العجينة مريحة وخمرة. بفرد مش بضغط خالص، يعني هو المهم ان انا اعمل مستطيل كله يكون بنفس السمك. بروح كده على كل الاطراف كل الجهات علشان بيبقى كلها تبقى نفس المستوى. ممكن نعمل بايدينا، يعني لو ما عندناش حتى النشابة او ان احنا مش عايزين نستخدم النشابة بنعمل بايدينا. شايفين السمك بقى قد ايه؟ بسويها بقى علشان كلها يعني المستطيل يبقى كله نفس الاتجاهات متساوية عشان لما احط الجبنة اعرف اقفلها. بسوي كده الاطراف وبعد كده انزل بالجبنة. يعني مجرد ان انا اسوي بس كده الزوايا علشان يعني تبقى كلها نفس المستوى. وبحط الجبنة في النص. عندي دي جبنة شيدر، نقدر نستخدم اي نوع جبنة مبشورة احنا عايزينه.
طبعا مش جبنة بيضة ولا فتة، هو اي نوع مبشورة، جبنة بقى موتزاريلا، شيدر، بيضة، صفرة، اي نوع من الجبنة ممكن نستخدمه. وبقفل وبحط باقي الجبنة. طبعا كمية الجبنة بنتحكم فيها، نكتر نقلل، كل واحد حسب اللي عنده وحسب اللي بيفضله. بحط باقي الجبنة، تقريبا دي كوباية مليانة، وهخلص الكمية واخد الطرف التالت ده اقلبه عليها، اقفل العجينة. بقفل كده. طبعا حتى الجبنة لو نزلت شوية احنا هنلفها تاني زي ما هتشوفوا، هقطعها وهنعمل لها تويست، هنقطعها وحدات ونبرمها، نديها كده برمة خفيفة. الطريقة دي حشو الجبنة بيعمل لي طبقات بتبقى حلوة قوي، زي ما شفتوها قد ايه ان هي فلافي كده وهشة وجميلة. طبعا الجبنة فيها دهون، وكمان بتخلي لي فيه طبقات في العجينة. بقطعها وبلفها كده، اعمل لها تويست، الفها اللفة دي. وعندي صينية حط عليها ورق للخبز، يعني نقدر حتى ندهن زيت او حاجة لو ما عندناش، مش مشكلة. وبحطهم كلهم بنفس الشكل، هنسويهم بعد ما نخلص. حتى لو لزقوا في بعض بيرجعوا يفصلوا تاني بعد الخبيز. هي هش جدا وخفيف، يعني مش مشكلة ان احنا نسيبهم بعيد قوي عن بعض، كده كده يعني حتى لو تماسكوا مع بعض في الخبيز بيتفصلوا بسهولة، بيبقوا وحدات في الاخر. بحطه بعد كده هنسويهم. هخلص المقدار كله، شايفين قد ايه؟ كوبايتين دقيق وشوية جبنة عملوا لي المقدار ده كله، يعني هتبقى اوفر كتير واحلى واجمل بكتير من اللي بره. كده خلصت. هبتدي بقى ألمع الوش. عندي بيضة هاخد الصفار منها، وعندي معلقة صغيرة من اللبن خدت الصفار معاها، وهقلبهم وابتدي ادهن بيهم، اعمل لهم ألمع بيهم الوش. بيدي شكل جميل، وطبعا برضو قيمة غذائية علشان الولاد، او يعني احنا ممكن كبار وصغيرين نفطر منها، تبقى وجبة خفيفة حلوة وسريعة. بلمع الوش وهسيبها بعد كده حوالي نص ساعة تخمر تاني او ترفع. والفرن بيكون على حرارة 180، اللي هو 360 فهرنهايت، مش اكتر من كده، 180 190 بالكتير عشان تستوي كويس. بحطها على الرف الاوسط، هسيبها بقى تخمر. وبعد ما تخمر على الفرن، هنا شايفين تضاعفت شوية في الحجم، والفرن عندي سخن، هدخلها تاخد حوالي 20 دقيقة على الرف اللي في النص. وهنا بعد 20 دقيقة. أتمنى الوصفة تعجبكم، وأشوفكم الفيديو الجاي. Thank you for watching. See you next video. باي باي.